يعطيكم العافية. حابين نورجيكم كيف نستعمل البرنامج المالتي سيم عشان نعمل سيموليشن لدوائر إلكترونية. معكم الدكتور هاني جملة من الجامعة الأردنية، فأهلا وسهلا بكم. أول شيء الفيرجن اللي بستعمله أنا اللي هو 14.1. ممكن تنزلوا انتو اللي هو student version من الإنترنت. اوكي، وممكن تستعملوا اللايسنس، ممكن يعطيكم حديد شهر، وبعد هيك ممكن انتوا تقرروا يا تشتروا او ممكن تعيدوا مثلا طلب تجديد. فخلينا نشوف كيف بدنا نعمل سيموليشن للدائرة اللي معطينكم اياها في البوكلت تبع الالكترونكس لاب. اول شيء نفتح البلانك نيو ديزاين. اوكي، فبسميه ديزاين 1. ممكن نعمل فيو، بنروح نعمل جريد اون، فبيكون معي هاي الجريد. ممكن تسهل عليكم في حال بدكم تعملوا ديزاين تحطوا الالاينمنت للكومبوننت جنب بعض، بيسهل علينا كثير. alright، فنبدأ بسم الله. نفتح الاكسبيرمنت هاي اللي هي experiment number 8 واسمها experiment 8 BJT and MOSFET amplifier frequency response. فراح يكون إذا باستخدام BJT and MOSFET transistors in order to make amplifier circuits. Then we need to investigate the frequency response of each generated circuit. هذا الحكي اوكي مشروح. هون نبدأ إذا تعمل أنا عندنا كان برنامج اللي هو الون نوت. الون نوت من مايكروسوفت بيخليك تخلي عندك الشورت كات كي اللي هو الشيفت والويندو مع الحرف الاس، بيخليك تعمل سناب شوت، او ممكن تعمل اي طريقه تانية بحيث ان انا بدي اخذ السيركت هاي احطها عندي في البرنامج، بتسهل علي انقل الدائره. فلا اخباها في الكليب بورد، بروح عند البرنامج هون وبعمل كنترول في بيست، بنزل السيركت هون. تمام. إذا خلينا إذا نبدأ في الدائرة إنه نركب الفي سي سي ونجهز الجراوند. فبنيجي هون طبعا على اليمين هون في عندنا الفيرتشوال كومبوننتس. أنا راح أستخدم الكومبوننتس اللي هم الحقيقيات. فبنيجي بليس السورس عند الباور سورسز، نختار في سي سي. تمام. هذا الفي سي سي الحلو فيها السيمبل هذا، وين ما تاخذها دائما بياخذ قيمة قديش 5 فولت. يعني لو مثلا حطيت تنتين زي بعض مثلا هون بتغذي دائرتين مثلا، فاخترت واحدة قلت والله بديش 5، بدي اياها 3.3 فولت، قلت له 3.3، التنتين بيتغيروا يصير 3.3. alright. اما اذا بدك اياهم مختلفات، يا انك تختار اللي هما دي سي سورس زي البطارية، ساعتها انت شكل البطارية هذا دي سي سورس ممكن تغير قيمته قبل ما بدك، لكن هو مزودك طبعا برنامج المالتي سيم بأكثر من سورس. هاي 2 3 4 5 و6 7 8 تمام 8 9 كمان. فان 9 سورسز كلهم بيختلفوا، ممكن تحط كل واحدة لها قيمة فولتية معينة، لكن احنا اخذنا بس بدنا في الدائرة عندنا فقط 15 فولت. alright. وبدنا جراوند، نرجع للسورسز ونيجي على كلمة جراوند. برضو عندك أكثر من جراوند كلهم نفس الشيء، حنختار هذا الجراوند اللي هو السيمبل تبعه نفس السيمبل اللي هون الطبيعي. alright. هيك حطينا الكومبوننت فقط الدي سي سورسز، نمحي هاي ونرجع هاي قيمتها 5 فولت. عندنا بدنا نحط ترانزستور. بتختار من هنا من عند الماستر داتابيز، نختار ترانزستورز. نوع ترانزستور هو بي جي تي ونوع الان بي ان. بتلاقي كثير كومبوننت. طبعا بنختار احنا بدنا 2 ان 2 2 2 زي ما هو مطلوب منا في الاكسبيرمنت. في عندنا 2 فيرجنز، لكن حناخذ بدون الاي. تمام. اذا هلا عندنا صار ترانزستور ودي سي سبلاي اوريدي موجودين. هلا بدنا نحط الريزيستورز. يعني بنختار طبعا الريزيستورز، تختار من هون اللي هم من عند البيزك كومبوننتس. من البيزك كومبوننتس هتلاقي قائمه اللي هي الريزيستورز طبعا بالقيم، لكن احنا ممكن نختار قيمه ال1 كيلو. كلهم عندنا 1 2 3 4 5، عندنا 5 ريزيستورز. ممكن نختار قيمه ال1 كيلو، بعدين نغير لكل واحده قيمتها، ممكن اسمها كمان اوريدي. فنختار هاي، نختار بنعمل نحط طبعا واحدة عند السورس، هاي الار سورس. بنطلع من هون، بدناش نضلنا كل مرة تختار الكومبوننت هذا، بتعمل كوبي
بيست، بعدين حرف كنترول ار بصير يقلب معك الترانزستور بهالدرجة هيك، بصير يعمل روتيتد. فبنحط واحد هون، نعمل هاي كوبي بيست. عندنا هون الثاني هو، لاحظ انه اذا قربنا على الترانزستور طرفه بيشبكوا مع بعض. شايف الدويرة الحمراء هاي معناته شبكوا مباشرة، فاذا سحبته لفوق اوريدي شابك. فنحط كمان الار اي بنفس الطريقة، ونحط للار 2. alright. شايفين الجريد بيساعدنا، هذا لا مش aligned فوق بعض، نحط على الشمال شوي. اوكي هيك صاروا جنب بعض، ممتاز. هيك صارت عندنا الامور تمام. هلا بدنا نشبكهم بين بعض. كيف بدنا نشبك؟ نمسك كومبو من عند الطرف، بعدين بنصير نسحب alright بهالطريقة هاي، سهل جدا. اوكي هيك شبكنا الكومبوننتس مع بعض بالطريقة هاي. اوكي هلا عندنا بدنا نحط 1 كاباستور 2 كاباستور and 3 كاباسيتورز برضه بنفس الطريقة. بتيجي عند هون، طبعا هون في عندنا البليس بيزك بسهل عليك مباشرة تروح لو كبست على أي واحدة من هدول. بس هو الحلو فيه إنه بياخذك مباشرة على الترانزستورز، هون بياخذك مباشرة على الدايودز. فهون بياخذك مباشرة على البيزكس. بدي من البيزكس أنا كاباسيتورز، فبتختار زي ما قلنا لكم، بتختار الديفولت اللي هو الواحد مايكرو وات ايفر، فأنت حنغيرهم بعدين. alright. فعندي كان غلط هون إنه هذا الار سورس. alright. فنسحبها لورا. اوكي كويس اني اعلمكم شغله. هلا هاي لو سحبتها وحطيتها في الطريق بتاخذ مكانها تمام 100%، بتشبك بين الطرفين، بتاخذ مكانها، ما بنحتاج نقص ونرجع نركب. alright. فبناخذ منها كوبي. alright. بعدين نعمل بيست. عندي واحدة عند الاوتبوت هون، وواحدة عند الإيميتر للباي باس. فبنعمل روتيت كنترول ار بتقلب معي زي هيك. alright. هلا بدنا نشبكهم. هلا هون صعب هذا يتشبك، شايف ما حيشبك هون لا ولا هون. فشو الحل؟ انه هاي نرفعها لفوق خطوة واحدة. اوكي ممكن انا استخدمت الاروز. فهلا اطلع فوق، يا هلا امسك بيشبك مباشرة. تمام. عندي هون اذا لو عملنا كبسنا هون وعملنا دبل كليك هون بيطلع سلك وطرفه النود فاضي. فهلا هاي ايش نستخدمها للاوتبوت. هلا نفس الشيء هون، مش ما فيش مجال انه اشبك هذا الطرف مع اي مكان هون. فبدي انزل هاي 1 2 3. alright. فبس بمسك فالجراوند مش مشبوك، بشبكه بهالطريقة هاي. alright. هلا بنسمي هاي عندنا الأسماء R1 R2 R3. هاي نسميها R source. فهاي R source وقيمتها 1 كيلو أوم. alright. نفس الموجود تمام. هلا هاي نسميها CC1 قيمتها 1 مايكرو فرادة. اوكي اسمها CC1 تمام. وعندنا هاي R1 وقيمتها 10 كيلو أوم. وعندنا هاي R2 قيمتها 3.3 كيلو واسمها R2. وعندنا RC 2.2. هاي عندنا RC عندي قيمتها 2.2 كيلو. وعندي آخر شيء قبل آخر يعني كريزيستورز RE قيمتها 680 أوم، والليبل تاعها بيكون RE تمام. وعندي هاي CE قيمتها 22 مايكرو فرادة. CE قيمتها 22 مايكرو فرادة. وعندي هاي CC2 قيمتها 2.2 مايكرو فرادة. اسمها CC2. alright. هاي طبعا شايف من الهاش جراوند، فاذا بدي اخذ من هذا بعمل مباشرة، بعمل كنترول سي لهذا الجراوند، برفع هون كنترول في بشبك هون تمام. هي شبك معي. هيك الدائرة صارت كاملة متكاملة. اللهم بدنا نشبك ال VS عبارة عن AC source بتتحكم في الامبليتيود تاعه. فبتختار من هون من عند السورسز place sources، عندك power signal بتختار signal voltage source، بتختار هو ال AC voltage نحطه هون تمام. ونشبك طرف هون، وبدنا طرف جراوند نعمل هون كنترول سي وكنترول في، نختار تمام. هيك صار معي دائرة كاملة.
هيك احنا صار ما بدنا هاي. اللهم شو الاشي الناقص؟ انه في اوت. هلا بدنا نسمي احنا النود هذا او نسمي النت هاي نسميها في اوت. لو كرسنا عليها دبل كليك ما إلها اسم، إلها رقم 6، يعني هي رقمها 6. فانا لو بدي احكي مع المالتي سيم بمبدا السبايس انه والله انا بدي اشوف الاوتبوت عند نود هاي، بقول لك قديش رقمها، هو راح يسالك. فانت بدك اياها انك تكبس دبل كليك عليها وتعرف شو هي، او شو ذا نت نيم بيورجيك اياها 6. الاسلم من هيك عشان تضلك انت، طبعا احنا كهيومن نحب نتعامل مع اسماء، فبتسميها هون في اوت. alright، فبعمل اوكي، هي سمى لي اياها في اوت. وهاي بنسميها ايش؟ في اس. تمام، في سورس. alright. طبعا حاليا احنا بدنا نعمل اي سي اناليسيز. في الاي سي اناليسيز ما بيهمني قديش قيمه هذا السورس، alright، فخليه ديفولت، ما في عندي مشكله. هلا بناخذ هاي بنمحيها، اوكي، بنشيلها وبنختار كوبي، نختار سيلكت اول ونحط الدائره في المنتصف تنصيف. فهيك صارت عندنا الدائره كامله. تمام. هون دائما اذا انت شايف انها مش واضحه عندك، ممكن لو غلطت عملت هيك بدك ترجعها بتكبس هون برجع لك الصفحه كامله ايش فيها. ممكن تختار انت، انا والله بدي حدود اظهار هيك، فبظهر لك اياها بالطريقه هاي. هلا انت مش حابب تشوف الجريدز، تيجي عند الكنترول فيو تختار جريد اوف. هلا هيك الدائره عندك اياها بتصير زي هيك. طبعا نسينا الفي سي سي قيمتها مش 5 فولت. هو عادة الفي سي سي بتاخد 5 فولت خصوصا لدوائر التي تي ال، لكن احنا هون طالبين الفي سي سي تكون 15 فولت، فبنحط هون 15 فولت. رايت، تمام. هلا هيك صارت عندنا الدائرة هيك جاهزة. أول شيء احنا عادة بنعرف إنه لازم نتأكد إنه هاي السيركت is linear، إنها works as amplifier. فكيف بنشيك؟ بنعرف عن طريق ال VCE للترانزستور. إذا كان والله ال VCE في منطقة منتصف بين ال 15 والصفر، يعني أقرب للمنتصف، فهي شغالة أكيد بالفورورد أكتيف ريجن. تمام. هلا الدائرة اللي زي هيك عادة نشوفه في المختبر لما تركبه، لما تركب دائرة زي هيك، يعني مركب السورس ومعطيه فريكونسي 1 كيلو هرتز ومباشرة مشبكها على الانبوت تبع الامبليفاير، ما بتقدر ما تيجي مباشرة تقيس قديش الفولتية بين الكوليكتر والايميتر. فمثلا هون الحلو فيه بالمالتي سيم بيعطيك الديفرنشال فولتج، لانه انت لاحظ اذا اخذت فولتج فقط هاي اللي هي الفولتج عند النود هاي، فراح يقيس لك الفولتية عند هذا النود مع الجراوند with respect to the ايش to the common of the circle which is the ground. لكن انا بدي الفي سي اي، فباخذ فولتج بسموه ديفرنشال فولتج. تمام، بختار النقطة هون عند الكوليكتر، شايف النقطة كلها كوليكتر، والنقطة الثانية عند الايش؟ عند الإيميتر. مسميها هو بي ار 1، أنا ممكن أسميها ايش؟ في سي اي كيو. تمام. هلا لو عملنا رن لهذه الدائرة، طبعا أنا بكون حاطط هذا عند الانتر اكتيف سيميوليشن، فسيف عند الانتر اكتيف سيميوليشن بعمل رن، بيقول لي والله الفولتية الدي سي عند ال 5.84. اوكي. ف بصراحة هل هذا صح ولا غلط؟ هذا مش قيمة صحيحة، لأنه عندك أنت هون في عندك سورس وله فريكونسي، فالكاباستورز هون مش راح يكونوا absolutely بيشتغلوا كأوبن سيركت. رايت، فشو الحل؟ إنه أفصل السورس. أوكي، قبل ما أعمل الكالكوليشن هاي بتفصل السورس، وهيك بدك تعمل كمان في المختبر، بتفصل السورس. alright، فأنت عندك زي هيك الدائرة لحالها بدون أي سورس كونكتد. فإذا كان معطيني 5.84، نعمل رن هلا بيعطيني 2.51 فولت. 2.51 فولت. alright. هلا طيب طريقة تانية إنه نحسب فيها قديش ال VCE، اللي هي كالتالي: بتعمل ستوب، ممكن تشبك هاي، نتذكر رقم 2.51، بعدين بتختار شيء اسمه دي سي اوبريتنج من عند ايش الاوبشن تبع ايش اناليسيس اند سيميوليشن، بتختار اللي هو دي سي اوبريتنج بوينت، بتختار وين بدك بدي انا بدي الفولتيه الفي سي اي كيو، وبتعمل رن، بيعملها رن مباشره وان شوت، بطلع لك قيمتها 2.51. ولو انه ايش لاحظ كما انه كونكتد هون السورس، لكن بيعطيك الرقم الصحيح اللي احنا بدنا اياه. هلا نحسب البيتا لهذا الترانزستور. قديش البيتا لهذا الترانزستور؟ بدك تحط اول شيء، بدنا نحط هون بروب اللي هو بقيمه الاي سي كيو،
وهون بروب بقيمة الاي بي كيو. فبتختار بروب الكرنت. تمام. هون اذا بتختار اول تيار هذا حنسميه ايش؟ اي سي كيو. تمام. وبدي اعمل كمان بروب الكرنت to calculate the current DC current. طبعا هذا بقيسه DC's values. عندي هنا بدي اقيس اللي هي اي سي، اسف اي بي كيو. اذا عندي اي سي كيو واي بي كيو بمسكها هون. هاي لا سوري، بتمسك الاي بي هاي. اوكي لو سحبناها لورا شوي عشان اي بي كيو تكون واضحة، هي هون محطوطة فوق الترانزستور، وهذه ايش؟ اي سي كيو. alright. فمش قادر امسكها انا واغير مكانها، ظاهر انها فيكست. تمام. فبنيجي عند الدي سي اوبريتنج بوينت، بدي اشوف البيتا. فهي حط لي هون الديفولت اي سي كيو قديش والاي بي كيو قديش. فاحنا عارفين البيتا تساوي لنا ايش؟ اي سي كيو على اي بي كيو. فبنقول له اد اكسبريشن. الاكسبريشن هو كالتالي: عندي اي سي كيو قسمة اي بي كيو. رايت. اذا هيك نعمل رن، بيطلع معك قيمة البيتا. معك هي قيمتها قديش؟ 120. البيتا 120. هلا بدي اعلمكم شغله. هذا ترانزستور له بارامترز بنسميهم سبايس بارامترز. اوكي. فبتكبس عليها دبل كليك، بعدين بتعمل ايديت موديل. فبتقرا هون ماكسيمم ايديال ماكسيمم فورورد بيتا از 153. هذا البيتا قديش طلع معنا احنا تحت؟ تقريبا 120. فهذا طبيعي لانه فيها صراحه البارامترز اللي هون مش ماخوذين كايند اوف ايديال. لو عملناهم ايديال راح يطلع معي البيتا 153. تمام. فانا ليش اخترنا احنا انه يكون الترانزستور مش ايديال واللي هو ريل كومبوننت اللي هو ال 2N2222؟ لانه هذا هو الموجود في المختبر، وهوبفولي يعني كايند اوف راح يتصرف بنفس الطريقه اللي موجوده فين في السيموليشن. تمام. هلا اذا طلعنا تاكدنا انه داخل في الفورورد اكتيف مود، و بدنا حاب نعمل له نشوف احنا الفريكونسي ريسبونس لهذا الترانزستور، او مش لهذا الترانزستور، فريكونسي ريسبونس لهذا الامبليفاير. نرجع كمان للموديل اللي هون، الايديت موديل للترانزستور. عندنا شويه كاباسيتورز اللي هم عندنا الجنكشن كاباسيتنس. اوكي. بسموها بين البيز والإيميتر زيرو بايزد ديبليشن كاباسيتنس. يعني one of the capacitance بين البيز والإيميتر. قيمتها قديش؟ 16 بيكو فرادة. اوكي. 16 بيكو فرادة. عندنا كمان جنكشن هنا ديبليشن كاباسيتنس بين مين ومين؟ بين البيز والكوليكتر. قيمته قديش؟ 9.98 بيكو فرادة بالغيار. تمام. alright. فعندنا اذا وغير هيك عندنا الكاباستنسز، الكاباستورز اللي حاطينها اللي بتربط بين الانبوت والانبوت سورس مع الانبوت اوف ذا امبليفاير. وعندنا كمان اللي هو الكابلينج كاباستور اللي هون للاوتبوت. وعندنا هون الباي باس كاباسيتور. تعالوا نشوف كيف نعمل AC analysis. تمام. إذا construct the circuit shown in the figure. We have already constructed the circuit. هلا بنعمل switching on the function generator. عندنا بدل ما حطينا function generator احنا حطينا ايش؟ voltage source له الشيب تبعته الساين. هي شايفين الساين ويف لو كبسنا عليه دبل كليك واسمه AC volt، وشكل الشيب تبع ال AC volt هذا بده يكون ساين ويف. او ممكن تختار من هون الطرف الموجب بنحطه هون، والطرف الكومون نحطه هون. واختار هو قلنا في الكتاب يعمل لنا قديش، بقول لك في الاكسبيرمنت شيت 100 هرتز و30 ملي فولت. اوكي. فبنحط هنا 100 هرتز وهنا 30. بس انتر بوديك ايش بدك ملي فولت بيك. alright. لكن هون كاتبين 30 ملي فولت بيك تو بيك. فاذا هون بصير قديش؟ اذا 15 فولت بيك. alright. 15 ملي فولت بيك. وشكل الويف فورم از ساينسويد. تمام. هلا بنيجي بنحط اوسيلوسكوب. تمام. هذا هو الاوسيلوسكوب. طرف عند الانبوت هون السورس، والطرف الاخر عند الاوتبوت، والاطراف الاخرى بنحطهم ايش؟ عند الجراوندد. اوكي. فبنختار هون، بنختار كوبي بيست رايت وهنا بيست. تمام.
نفتح الأوسيلوسكوب. الآن عشان تشوف السيجنال انبوت والاوتبوت، أنا عادة بحب أحط الانبوت باللون الأزرق، فبنختار هذا لونه أزرق، دبل كليك، نت كلر بلو، alright، والاوتبوت لونه أحمر. أوكي. ف بنيجي هون بنحط بدنا نعمل نوع سيميوليشن هو الانتراكتيف سيميوليشن، ويو ميك يو كليك ران، فتشوف السيجنال زي هيك زي ما كنت في المختبر. اذا بدك تعمل التايم is اوكي 100 هرتز، لكن عشان بدك تقلل alright هذا الانبوت اذا 10 ملي فولت. احنا حكينا قديش بدنا ندخل على الانبوت. الانبوت عبارة عن 15 ملي فولت، بس لاحظ وين 15 ملي فولت بيك هون. تمام. فبسبب اللودنج افكت فجزء من السيجنال رح تيجي حوالين الواحد كيلو اوم، فحطلع معك اقل من 15 ملي فولت بيك. alright. والاحمر اوكي. فبنلاقي هيك تقريبا هم نفس الارتفاع لهم، لكن السكيل تاعهم مختلف. فقديش برأيك بده يكون الجين؟ لاحظ 200 على 10 بده يساوي لنا 20. إذا الجين هون 20 عند 100 هرتز. شو راح يصير إذا صرنا نزيد بالفريكونسي هون؟ alright. هذا عند 100 هرتز. طب عند 1 كيلو هرتز هل بده يكون نفس الشيء؟ أها، شايف؟ طيب إحنا كيف ممكن لو رجعنا وصرنا نزيد شوي شوي الفريكوانسي، لاحظ طبعا ما بصير لها شيء، الامبليتيود تبعت الإشارة الزرقاء ما بتتغير، اللي بيتغير هو الإشارة تبعت الأحمر عند الأوتبوت. فلو حطينا مثلا 200 هرتز، أها تمام، 300 هرتز، أوكي سوري، تمام. فالسيجنال بتكبر. شو سبب لما الفريكوانسي كل ما يزيد الفريكوانسي السيجنال بتكبر؟ هذا هو الريسبونس تبعت السيجنال السيركت هاي لديفرنت فريكوانسي. عند الفريكوانسيز القليلة كان بيطلع اوتبوت قليل، فقط الجين له 20. الفريكوانسي العالية لاحظ هون، إذا لو بدنا نيجي نحسب قديش الجين صار هون، تقريبا 500 على 10 بده يساوي لنا الجين يساوي لنا 50. رايت. هون إذا بدك تشوفها أضبط كمان السيجنال بتصغر هون هيك السيجنال تايم، لاحظ لساته الفيس شيفت ما صار 180 درجة بالضبط، ما صار 180 درجة بالضبط. فلما طبعا تعال نرجع للانستركشنز. هلا هون بقول لك كونكت، انه هون شبكنا هلا حاليا مع function generator. we measure the peak versus the V out. بصراحة احنا اخذنا هون اعتبرنا اللي هو السورس، لكن ممكن لو اخذت هون ما في مشكلة. احنا هلا اهم شيء لما تيجي تحسب الكات اوف نشوف بناء على ايش. تمام. So calculate the value of voltage gain and phase shift between the input and the output signals. You do the calculation of the gain. سهل جدا زي ما قلنا لكم. نعمل ستوب هون عند هذا الفريكونسي مثلا عند 300 هرتز. طبعا بدك تروح تشوف الجدول عند ال 100 هرتز، بعدين عند 500 هرتز، عند الكيلو هرتز، 5 كيلو هرتز، 10 كيلو هرتز، 20 كيلو هرتز، 50 كيلو هرتز، 100 كيلو هرتز، 200 كيلو هرتز، 500 كيلو هرتز، و1 ميجا. كلهم عند نفس الانبوت امبليتيود. بدك تحسب قديش الاوتبوت، فانت الاوتبوت بتساوي الفولتج جين يساوي الفي اوت على الفي اس، وبالدي بي بتاخذ 20 لوج الدي بي. وبعدين انت بتحسب الفيس شيفت. كيف بدك تحسب الفيس شيفت؟ توقف هذا طبعا سيميوليشن، تعمل ستوب زي ما تعلمت انت في المختبر. بدك تاخد قد المسافة بين هون لهون وبتحطها بالعلاقة، وبطلع معك قديش الفيس شيفت بالديجريز بدل ما هو هذا محور التايم. تمام. لكن انت هلا في السيميوليشن بيهيئ لك شغلات اسهل من الواقع. ولو انه في المختبر عندنا صراحة ممكن في اجهزة حاليا صاروا بيعملوا اللي هم سبيكترم انالايزر وفريكونسي انالايزر، بيسهلوا عليك كثير. او نتورك انالايزر كذلك. فلو جينا هون، طب كيف بدنا نجد احنا الفكرة وين في هالجدول هذا؟ اذا بتعبيه انت بتعبي قيم، تمام، بعدين بدك تشوف وين صار عندك انت بدك تحسب بالدي بي مثلا. هون طلع قيمة بالدي بي وين عند ثبات. طبعا هون مسميها ميد رينج، في المنطقة تقريبا ميد رينج في المنطقة بدها تكون هون.
بعدين بده يصير إذا هي عبارة عن راح يكون الريسبونس إنه هيك في الميد رينج بده يكون frequency kind of constant بعدين بده ينزل. اوكي so the increasing the amplitude or the gain بعدين بصير له decreasing. تعال نشوف هذا الحكي هون بسهل جدا في السيميوليشن بسميه الاي سي سويب. بقول لك من اي فريكونسي لاي فريكونسي. تطلع هون بقول لك لحديت 1 ميجا، فاذا انت قول له من 0 هرتز لا او من 1 هرتز ما بصير 0 1 لانه حاخذ 20 لوج لها في المستقبل. اوكي لحديت ال1 ميجا هرتز. alright هلا شو بدك يكون على محور سينات؟ هل يكون ديكيد يعني يتضاعف بالعشرات ولا بدك اياه يكون لينير؟ خليها بالديكيد. تمام. وكم نمبر بير ديكيد نمبر اوف بوينتس؟ هاي كل ما زدت كل ما كان احسن. خليها مثلا 100. والفيرتيكال سكيل بدك اياه يكون لينير ولا يكون لوغاريتميك؟ بنقول له لينير. وبنقول الاوتبوت بقول لك وين الاوتبوت؟ الاوتبوت طبعا اللي هو الفي اوف ذا في اوت. نمحي هذول كلياتهم من سيميوليشن سابقه. في اوف ذا في اوت، وين في اوف ذا في اوت از هير. تمام. تعملوا ران. تمام. طلع معك هذه هي الفريكوانسي ريسبونس. هذا بتشغل طبعا هون اذا بدك الخلفيه تصير بيضاء بتكبس على هاي. وهذا الشو كيرسرز، هي في عندي 2 كيرسرز بيعطيك. alright شايف عند المنتصف هون قديش الجين او الاوتبوت فولتج يساوي لنا عند الواي 1 او الواي 2 المفروض نفس القيمه اللي هي 0.956. طبعا بالفريكونسي ريسبونس هون بالدي اي سي سويب ما بيهمه قديش الجين. يعني هو الجين يعني معقول يعني هون الجين معناته 1 نونو. هو بياخد انه كأنه بيقول لك عند الماكسيمم هون انا بعطيك اياها قيمتها 1. اوكي ماكسيمم عندي 1 وبتنزل وبتطلع. اورايت فعشان هيك الحلو في الموضوع هذا لما بدك تشوف انت وين الكت اوف، وين بيحصل الفريكوانسي 3 دي بي ماينس 3 دي بي، بدك تاخذ من عند الماكس لعند ال 0.707. فانت مثلا 0.707 من خلينا نحكي من الواحد او من ال 9 يعني 954. فلو احنا الحاسبة 954 أو 5957 حتى 957 وضربناها ب 0.707 بقول لك عندي 677. خلينا نيجي بنمسك هاي بنقول له عندي 677 go the value to 677 لليمين. اوكي بوينت أو بالملي 677 بس انتر. هي راح هناك قديش الكت اوف فريكوانسي عند شايفين كيرسر رقم 1 اكس 1 قديش تساوي لنا 352 كيلو هرتز. تعال نشوف الثاني هاي نروح عند على الشمال بس عند 677 ملي. لو كت اوف فريكوانسي طبعا ممكن احنا الفيز خلي الفيز مش مشكلة. عند قديش الX1 أو X2 آسف X2 تساوي لنا 379 هرتز. 379 هرتز. ممكن تختار هون كمان إنك إذا بدك تشوفهم تكبس هاي على الاد داتا ليبل تختار هاي بحط لك هون الكت اوف. هذا الكت اوف الأولاني وبدك لهاي نزلت لتحت شوي قديش عن 677 تقريبا هون. رايت فبتختار هاي. فهيك ممكن تسلمها انت مع التقرير او ممكن انت الك اذا فور ريفرنس تتاكد من انه السيميليتر اللي عندك اعطاك نفس القيمه او لا. رايت فاذا هذا الامبليفاير بيعطيني فريكوانسي باندويث تقريبا. لاحظ انه قيمتها قليله هي نعتبرها زيرو يعني اول احرى انه هي بتروح ف 352 كيلو هرتز. 352 كيلو هرتز. ف يا اذا هيك او احنا شو كنا نعلمك انه مثلا عند شايف عند هون عند 10 كيلو هرتز تقريبا ثابت صح.
فهذا راح يعطيك الفيس شيفت مقداره قديش، اجباري يعطيك 180، حيعطيك 180. تعال تطلع عند 10 كيلو، عند هاي كمان تفتح كيرسر، هي عندك كيرسرز، عند 10 كيلو تطلع عند محور، طبعا هي اللي تحت هاي، ناخد هاي alright، عند 2 كيرسر 2 x2 10 كيلو، y2 تساوي لنا قديش؟ ناقص 180 درجة. تمام alright. فإذا تعالوا نشوف هل الحكي هذا مزبوط. حيكون في الدائرة إنه عند 10 كيلو هرتز راح أشوف هيك. أول شيء بتحول هاي للإيش؟ للإنتراكتيف سيميوليشن، تعمل سيف. بعدين هون تيجي عند الإيش؟ عند الفريكوانسي تقول له هون اعمل لي إياها 10، بقول لك 10 إيش؟ قول له 10 كيلو هرتز. تمام. فاعمل رن، حتشوف الازرق والاحمر. طبعا خلاص نعمل ستوب بعد ما صار ستدي. شايف في البدايه بيكون مش ثابت بعدين بيثبت، فانا بدي اخذ في المنطقه هذه. alright. ممكن كمان تصغرها انت في الاوسيلوسكوب السكيل تبع الشانل بي، هيك تقريبا راكبين فوق بعض لكنهم مش 100% متطابقين، بسبب انه شوي قريب من ايش هو، شوية قريب من الكات اوف. لاحظ انه هل 180 درجة؟ يا اكزاكتلي طلع. اذا تنتين اوت اوف فيز. اذا حابب تشوف كمان هون اوكي شايف عند هاي النقطة بيلتقوا وعند هاي تقريبا بيلتقوا، فاكزاكتلي الفيز شيفت بيناتهم تقريبا قديش؟ 180 درجة. اوكي. وهون نحصل على الماكسيمم جين. فالماكسيمم جين هون قديش راح يكون؟ اوكي نعمل رن، بنعمل هون طبعا نعدل على الفريكونسي هون، نعملها قلنا 10 كيلو هرتز. ساينسويد ستوب ران اجين. alright. تعمل فيو تقول له افتح لي الجرافر. اوكي عندي هيك لكن بدي احاول. اوكي نعمل ران. اوكي فمن هون من عند الجرافر نمسكها هيك، فهي طلع عند الكيرسر. اوكي عند هذه ويختار مثلا كيرسر رقم 2، نختار سيجنال الحمراء ماكسيموم. اوكي الحلو فيه الكيرسر بتمسك في اي مكان زي هون، تقول له روح لليمين عند الماكسيموم واي. فقديش قيمة الماكسيموم عند الواي 2؟ تساوي لنا اللي هي 987 ملي فولت. 987 ملي فولت لو حطينا 987 ماكسيموم. والازرق ماكسيموم قديش؟ بتختار الازرق وتقول له next right maximum. اوكي اللي هي اذا قيمة اللي هي y1 5 ملي بيعطيك 987 ملي. فإذا 987 ملي 987 ملي قسمة 5.1 ملي فولتج جين 194 لهيك امبليفاير. تمام. فهيك عملنا سيموليشن لهاي وشفنا كيف ممكن ناخد الباندويث، نعرف الباندويث ونعرف نعمل AC سويب باستخدام المالتي سيم بدون اللجوء لنعمل في المختبر. ممكن نيجي قبل المختبر كنا عاملين هلا اعطاكم فكرة كاملة انه كيف نعمل احنا سيموليشن لهيك دائرة باستخدام برامج السيموليترز. I believe انه انتم اوريدي عندكم الافري سيركت واستعملتوه، ولكن هذا ممكن شوي more advanced. اوكي
فهون حتى إذا بدك تاخدها وتحطها ترفقها في التقرير إنك تكبس هون بيعمل الخلفية بيضة. alright، فبصير عندك ممكن تختار عند كل قيمة، عند هاي القيمة مثلا، عند هاي تحط هون بقول لك الفولتية عند الأزرق هون الانبوت، واللي عند الأحمر نختار هيك، فبتختار هون هاي قيمة الفولتية عند الأحمر، وممكن تسلم التقرير زي هيك بيكون واضح، وتكتب هون تحت قديش الجين اتسترا. ممكن تيجي هون مثلا تقول فولت الجين يساوي لنا اللي هي الانبوت، قديش الانبوت او الاوتبوت اسف، 985.55 985.54 ملي فولت على 5.079 ملي فولت، وبتحط تقريبا تساوي لنا قديش بتطلع هذا الحكي، إذا 900 تقريبا 194. أوكي، هذا الفولتج جين وين؟ في الميد باند، في الميد باند. تمام. وزي ما حكينا لكم إذا حبيت والله تشوف أنت فريكونسي ريسبونس ما عليك إلا تختار هون تعمل ستوب طبعا، تختار في الاي سي سويب، وبقول لك من 1 هرتز لل1 ميجا هرتز، واتفق على انه بالديكيد على محور الزينات، وعلى محور الصادات يكون لينير. لو عملته انت مش لينير بالديسيبل، تمام، فعند الناقص 3 دي بي بده يكون ايش؟ بتختار رن. هي محور الصادات عنده طبعا انا ما حكيتلوش الاوتبوت، again ترجع هون بتقول له الاوتبوت بدي يكون فقط مين هو؟ الفي ار، بديش قيم التيارات هاي والفولتيات هاي، فتعمل رن again فبطلع معك زي هيك. كمان بدك بتعمل خلفية بيضة. اوكي، فعندك عند الكت اوف الاولاني، اذا هون راح يكون زيرو في النص، تقريبا زيرو لانه تقريبا واحد صح، فبتطلع الكرسرز ماشي كرسر رقم 2، فهون تقريبا قديش الواي 2 تساوي لنا تقريبا صفر او ناقص 0.3، يعني قليل جدا. لكن احنا بدنا نروح عند الناقص 3 دي بي، بدك تنزل لتحت للناقص 3 دي بي، هي شايفين واي 2 ناقص 3 دي بي، قديش عند تقريبا اللي هي حكينا لكم المرة الماضية 390 أو هي 410. وهناك بتاخد ناقص 3 دي بي الثاني الجهة الثانية اللي هاي كات اوف فريكونسي اللي هي عند 1 واي 1 ناقص 3 دي بي تساوي لنا 322 كيلو هرتز. الآن بدنا نشوف شو تأثير اللود. هلا بقول لك حط لود قيمته 1.2 كيلو أوم، وشو راح يتأثر الفريكونسي ريسبونس؟ هل اللو كات فريكونسي ريسبونس راح يتأثر ولا الهاي كات فريكونسي ولا البوث؟ تعال نشوف. إذا هاي الدائرة بدنا نحط لود، طبعا هون بنركب اللود بعد الكاباستور كابلينج كاباستور. قلنا لكم تختار أي، ممكن ناخذ هاي نعمل كوبي كنترول سي وفي كنترول في سوري بيطلع بيست، تمسك هون النقطة هاي تشبكها مع هون، وبتجيب له جراوند من هون برضه كنترول سي وكنترول في، وبعدين هذه راح نسميها ار ال قيمتها 1.2 كيلو اوم واسمها ار ال. تمام. هاي اتذكروه. اذا هاي عند الهاي كات فريكونسي هيك واللو كات فريكونسي هيك. خلينا نشوف هلا لهاي هل بيطلع معك نفس الاشي ولا لا. رايت بوجود مين؟ الار ال. فبنعمل ران. اوكي، وهي محطوط اي سي سويب، فبيطلع معك هذا this is the result. لاحظ انه عندي هون صارت ناقص 7 دي بي وناقص 9 دي بي، اذا صار في تغيير. خلينا هاي بدنا نشوف عند بالنص في المنتصف قديش الماكسيمم جين. لاحظ عندي هون الماكسيمم جين يساوي لنا هلا حاليا ناقص 5 دي بي، ناقص 5.8. هي شايفين انا بمسك كرسر رقم 2 بحركه، لاحظ انه عند قديش ناقص 5.78 دي بي. فقديش بده يكون الكتلة تنقص منه 3 دي بي، فإذا ناقص 8.78.
فبنعمل كليك يمين نقول له جو set y value للشمال قديش بدي 8 ناقص 8 بوينت، أو خليها زي ما كانت قبل شوي. إذا اللي هي بس ما علينا لإيش نحط ناقص هون 8 بوينت. فبروح عند قديش بيطلع الكت اوف فريكوانسي هون هلا عند قديش عند الواي اكس 2 عند الاكس 2 542 542. اذا كانت تقريبا 400 وصارت 542. تعال نشوف هون شو راح يصير عليها. هاي برضو هون قديش هون عند الدي بي إلها رقم 1 شايف ناقص 5.78. برضو كليك يمين نقول له روح لست واي فاليو لليمين واحط بس بدل الثلاث يعني نقص منها 3 دي بي فبصير ناقص 8.875. فهون قديش عند 611 كيلو هرتز. 611 كيلو هرتز. تعال نشوف نقارن. إذا لو أخذنا عند هاي طبعا هيك 611 كيلو هرتز وهاي عندها alright. فنشوف لو قارناها مع هاي هون قديش كان عند 322 كيلو هرتز وهاي كانت عندها 410 كيلو هرتز. فإذا شو الفرق وشو سبب هذا الفرق؟ إذا نلاحظ إنه شو صار في الباندويث is expanded. لما حطينا ال RL الباندويث is what expanded. ليش؟ لأنه الجين نزل. اوكي. فإذا بتتراجع أنت إذا نراجع يعني المفروض إنه الجين is expanded هو الباندويث is expanded بسبب إنه الإكسبانشن اللي حصل على الفريكوانسي اللي هي عند الهاي كات اوف فريكوانسي. وبسبب هذا طبعا احنا إذا بتتذكر إذا حطينا لود على هذه الدائرة فالفولتج جين بيقل. تعال نشوف عندنا في التفسير هون alright. فلما يكون without load كان عندنا الباندويث تقريبا ماله المعبر عنه بالإف اتش قليل، لكن لما حطينا لود فالباندويث ماله زاد. تمام. هيك خلصنا سيميوليشن للبي جي تي. هوبفولي بإمكانك تعمل نفس الحكي هذا للموسفيت. هذه دائرة الموسفيت تحسب كمان فريكوانسي ريسبونس بنفس الأسلوب والإجراء اللي عملناه سوفار، لكن حتختار ترانزستور من النوع اللي هو اسمه الاي ار اف 530 which is enhancement mode MOSFET. وعندك R1 R2 RD و RS كلهم طبعا مختلفين بدك تعملهم من أول وجديد دائرة كاملة وتعملها calculations وتحطهم في التيبل. alright. هون مباشرة إذا بدك تطلع frequency response للموسفيت مباشرة بدون ما نعمل نفس الحكي اللي عملناه هون. فإذا صرت أنت قادر مباشرة ممكن تعمل في الاي سي سويب تقدر تعرف الميد رينج قديش الفريكوانسي تقريبا يعني اوكي وين موقع الميد رينج واللور كورنر والابر كورنر. تمام ويعطيكم العافية.